في الإعادة إفادة. حد فاكر اتكلمنا عن إيه امبارح والنهارده؟ نراجع مع بعض كده عشان ما ننساش. كلمة رب. هللويا. كله آيفون. اتكلمنا امبارح عن الفريسيين وخمير الفريسيين، وشوفنا ازاي ان خمير الفريسيين ده مش عند فئه معينه من الناس. الرب حذر كل تلاميذه ان ممكن انت مؤمن انك تعرض انه يتسرب لحياتك خمير الفريسيين، ان كان في صوره في وقت من الاوقات انك تدي مجد لله، لكن في نفس الوقت انخدع وتقول انه نحن نعلم ان هذا الانسان ليس من عند الله، عن يسوع المسيح. شفنا ازاي خمير الفريسيين انه تحت الضغوط بتبان حياه مختلفه. طول الوقت هم في صلاح، محافظين على سلوكيات معينه، كل الشعب بيشوفوا ازاي سلوك هذه الفئه سلوك رائع، لكن تحت ضغوط والاثاره يطلع شتيمه، تطلع حاجات من جوه. شفنا ازاي خمير الفريسيين. ايه تاني؟ مين يفكرنا؟ الكبرياء. ازاي انهم كانوا بيقولوا كده ان في انهم مش قادرين يتعلموا، انت تعلمنا. وازاي كانوا بيقولوا انه في الخطايا ولدت، بيشوفوا الضعف، بيشوفوا الاخطاء عند الناس ويخرجوه خارجا. ازاي انه طلعوا الاعمى ده من دوائر حياتهم. واهم حاجه عند الفريسيين، خلي بالك انك تبقى فاكر انك انت شايف وانت اعمى. دايما قانون عند الله، الشخص اللي يجي للرب ويقول له انا مش شايف لكن معتمد عليك، امسك بايديا ونور لي طريق ووريني، هذا الشخص يرى. الشخص اللي بيظن انه شايف وعارف يحكم على الامور، هو في الواقع شخص سهل الانخداع. النهارده الصبح اتكلمنا عن واحد من تلاميذ الرب يسوع، توما، توأم. وشفنا ازاي انه هذا الشخص من التلاميذ ال12، واحد من ال12، يعني واحد من المقربين جدا. لكن شفنا ازاي انه الرب استخدمه بالرغم من انه كان تأثيره سلبي على بقية التلاميذ بكلام السلبية. شفنا ازاي انه ايضا كان دايما بيتحرك بالمنطق والعقلانية، ولما يسمع امور الروح وامور الله كان يتعامل معها بعقلانية. الرب مش عايزنا اننا نكون امور الروح ناخدها بالمنطق وبالعقل فقط. شفنا ازاي انه لانه ما كانش مع التلاميذ في الوقت اللي كان المفروض يكون معاهم فيه، فاتته اولا الفرصه انه يتمتع باختبار مميز الرب وهو بيدخل والابواب مغلقه. وناحيه ثانيه بسبب عدم وجوده في وسط الجماعه في الوقت المفروض يكون معاه، حصل انه اتحارب وهو الوحيد اللي شك ودخل في موقف بايخ جدا مع الرب. قاعد يقول بقى لو مش هشوف الطعنه وشوف اثار المسامير في ايدين الرب انا مش هؤمن. شفنا ازاي بنتعلم من حياه توما ازاي الشك وعدم الايمان، وانه في مستويين من الايمان. في ايمان توما اللي هو يؤمن لما يختبر، الرب يعمل في حياته اختبارات. لكن في مستوى اعلى الرب بيدعو كل واحد فينا اليه، ان تؤمن بدون ان ترى اي اختبار، وحياتك تبقى مرتفعه ومتشجعه بالرب ايا كان اللي بتمر بيه، سواء اختبارات عظيمه او سواء ضغوط وظروف صعبه. شفنا ازاي انه كان سهل التاثر، قصبه تحركها الريح. اول لما بطرس يقول يلا سيبوكم الدعوه وسيبوكم من الخطه دي، الامور محبطه كلها، اول واحد يتجاوب وينزل كان توما. اوعى تكون بتتاثر سريعا من الاجواء لما تكون محبطه، او من الجماعه لما تكون الجماعه في جو اكتئاب او جو مراره او انتكاسه. لكن آمن انه باسم يسوع ترجع من هذا المؤتمر انك تؤثر ولا تتاثر بمن حولك باسم يسوع.
شعار هذا المؤتمر عن النجاح. النهارده عايز أتكلم معكم موضوع النجاح، لأن الرب بيدعو المؤمن أن يكون مؤمن ناجح، تتمتع بالنجاح في كل دوائر حياتك. بس قبل ما نتكلم عن هذا الموضوع عايز أشاركه بآية يمكن تتحدث للأشخاص هنا كلمة خاصة في سفر التثنية وإصحاح 7. سفر التثنية إصحاح 7 عدد 13. ويحبك الرب، بيتكلم بيقول ويحبك الرب ويباركك ويكسرك. شايف الرب بيبعت الكلمة دي للناس في وسطينا، وعد ترجع من هذا المؤتمر وانت متمسك بالوعد دوت، انه بيحبك ويباركك ويكسرك باسم يسوع. هل تصدق ان الكلمات دي عشانك انت؟ وده مش كلام عام، لكن كلمة خاصة ان الرب بيقول لك انه هيمتعك بحبه وهيباركك وهيكترك، يبقى في كثرة باسم يسوع. لو عايز هذا الوعد لحياتك ارفع ايديك معي، قول له يا رب انا بصدق وبستقبل هذا الوعد ليا، انه في هذا المؤتمر دي كلمة خاصة ان هتمتعني بحبك، هتباركني الوقت الجاي، هتكثرني. ايا كانت الاحداث والظروف اللي حواليا، الرب بيرسل SMS كده، رسالة خاصة، ايميل، تكست مسج كده، رسالة قصيرة سريعة من السماء إلى كل واحد فينا. الرب هتتمتع بحبه الوقت الجاي أكتر، هتتمتع ببركته أكتر، وهتتمتع بإكسار أكتر. هل تصدق معي أم لا؟ ارفع إيديك مرة تانية، قول له أمين يا رب، أنا بصدق الوقت الجاي هتمتع بالحب كما لم أتمتع به من قبل، هتمتع بالبركة وهتمتع بالكثرة. رب يكترك باسم الرب يسوع، يبارك سلتك، معجنك، خبزك، يبارك دوائر حياتك، تختبر البركة وتختبر الكثرة وتختبر حب الرب المتدفق زي النهر اللي بينسكب عليه، أشبع وتشبع وتشبع. أنا بصدق وبستقبل يا رب باسم يسوع. الكلمة الثانية، الرسالة الثانية قبل ما نسمع موضوع العظة النهاردة، في نفس الإصحاح كلمة خاصة لأي شخص مريض. بعدد 15 ويرد الرب عنك كل مرض. قول معايا بصوت عالي كده، كل مرض. مش 99 من الأمراض، مش بعض الأمراض، مش الأمراض اللي كتير بنسمع الرب بيشفيها، لكن في حاجات كده لا، أصل الرب عامة صعب، عمرنا ما بنسمع أن الرب بيشفي المرض. يرد الرب عني كل مرض. أنا أثق النهارده إنه باسم يسوع قبل نهاية الاجتماع في ناس تنال شفاء في الجسد. لو أنت عايز تكون من الناس دي ارفع إيديك وآمن وصدق واستقبل من الرب. يا رب أشكرك إنك ترد عني، ترجع المرض اللي جه عليا ده باسم يسوع. إن كان السكر، إن كان الضغط، أمراض في الدم باسم الرب يسوع، مرض في العين اليمنى باسم الرب يسوع يرتد كل مرض. كل آلام في الظهر تختفي الآن باسم الرب يسوع. تعالوا نصلي جميعا ونحول هذا الاجتماع إلى اجتماع صلاة، ونعلن إن الرب يرد عني كل مرض، وكل أدوية مصر الردية، كل مرض باسم يسوع. يا رب المرض اللي عندي ده لا يعثر عليك باسم الرب يسوع. صلاة الإيمان تشفي المريض. هل يوجد صلوات إيمان النهارده؟ نعم. نصلي بإيمان الآن أن كل مرض في هذا المكان يختفي باسم الرب يسوع، وناس تختبر الآن شفاء الرب الكامل العجيب باسم الرب يسوع. أعطي مجد للرب. خلي عينيك على الرب وآمين. نرفع أيدينا ونستقبل شفاء الآن، نستقبل شفاء، اختفاء لأوجاع، اختفاء لأمراض، اختفاء لورم باسم الرب يسوع. هاليلويا. أرد عنك كل مرض، ويرد الرب عنك كل مرض وكل أدواء مصر الرديئة التي عرفتها. لو أنت عرفت مرض معين كده جالك باسم الرب يسوع، تستطيع أن تثق في الإله الشافي. لإيه؟ لأنه حمل أوجاعنا وأخذ أسقامنا. ليه أنا أقدر أثق 100%
100%. تقول لي ما ممكن، طيب ما يمكن الرب عايز بكره ولا بعد ولا ما نعرفش، او بتصلي وربنا لتكن مشيئة الرب. كلا، مشيئة الرب انه حمل امراضي واخذ اثقالي، وانا اتمتع الان حريه وشفاء. الان اتمتع بشفاء الرب، ناخذ من عرش النعمه الشفاء كامل مجاني، وننتهر كل ارواح المرض وكل روح ضعف في وسطنا وكل روح عدم ايمان وكل روح شك باسم الرب يسوع الى خارج. يا رب يا رب كل شخص في وسطينا يستقبل بايمان بسيط وببساطه الاطفال شفاء اعجازي باسم الرب يسوع. استقبل شفاء. ولو انت اب بتعاني وحزين من اجل ابنك، صلي الان بايمان باسم يسوع ان الرب يرد المرض من على ابنك. الام الرقبه تختفي الان باسم الرب يسوع، باسم الرب يسوع. لا يعثر عليك امر. هللويا. صلي صلاه الايمان. صلاه الايمان معناها انك تشكر الرب من اجل الشفاء. صلاة الإيمان إنك تطرد كل شك، ولو صلاتك فيها ريبة أو فيها خوف أو فيها شك باسم يسوع قال له يا رب حرر نقي صلواتي، أنا عايز أصلي الآن صلاة الإيمان وأنال من عندك. أنا بثق إني نلت الشفاء الآن باسم الرب يسوع، باسم الرب يسوع. نتحدث عن النجاح. قصد الله للمؤمن إنه يكون ناجح. مش قصد الله إنه بعض المؤمنين يكون عندهم نجاح خاص وبقية المؤمنين يعيشوا حياة عادية، اللي يحصل يحصل، ينجحوا ما ينجحوش ما تفرقش، أهو عايشين. كلا، قصد الله لي أن تكون رجل، تكوني امرأة ناجحة. قل له أشكرك يا رب لأنك عايزني أكون ناجح، لأنك تريدني أن أحيا النجاح. أشكرك يا رب إني أكون ناجح. أنا بعد إيماني إني أرجع مش أسمع موضوع عن النجاح، لكن أنا بستقبل الآن يدي مرفوعة في عرش النعمة وبستقبل نجاح. نجاح لخدمتي، نجاح لعملي، نجاح في زواجي. لو أنت متمتع كده أو عايش زواج فاشل باسم الرب يسوع، آمن الآن تقول لي أنا بقالي أكثر من 37 سنة متجوز والجواز فاشل، كل واحد في حتة. باسم يسوع ضاع لإيماننا أن الرب يدي نجاح لكل زواج موجود هنا، نجاح لحياتنا العملية، لكل شخص بيدرس، لكل شخص بيعمل، لكل شخص عنده وظيفة خاصة أو البيزنس بتاعه. باسم الرب يسوع نجاح نجاح نجاح. يا رب أنا أشكرك لأنه مكتوب أروم أن تكون ناجحا كما ذكر في رسالة يوحنا الثالثة. أشكرك لأنك أنت تريدني أن أحيا حياة النجاح. والنهاردة بعلن إيماني نهاية لزمن الفشل المتلاحق المستمر في حياتي. لو في فشل في دائرة معينة، حط الآن هذا الفشل قدام الرب. من أنت أيها الجبل العظيم أمامي تصير سهل؟ كل جبال فشل في دوائر، فشل في العلاقات، فشل في الارتباط، فشل إنك تجدي شريك الحياة المناسب. باسم الرب يسوع هذا الفشل ينتهي الآن من حياتك ونتمتع بنجاح. كل ما نصنع ننجح فيه باسم الرب يسوع. أشكرك أشكرك أشكرك. ونحن نتكلم عن النجاح. شخصية هنكون بنتكلم فيها الوقت الجاي زي ما الرب يقود. شخصية في الكتاب المقدس هي رمز النجاح. في سفر التكوين اصحاح 39 يقول الكتاب عن يوسف: كان الرب مع يوسف فكان رجلا ناجحا. أنا بعلن إن الرب معايا وعشان كده أنا سأكون ناجحا كل أيام حياتي. كان الرب مع يوسف فكان رجلا ناجحا. شيل اسم يوسف وحط اسمك، حطي اسمك النهارده. ودايما ردد كل يوم تصحى كده تقول: كان الرب مع جرجس فكان رجلا ناجحا. كان الرب مع فلان فكان رجلا ناجحا. كان الرب مع فلانة فكانت امرأة ناجحة. حط اسمك النهارده وردده بصوت عالي وسمع كل الناس. هنقولها مع بعض وكل واحد يقول اسمه. كان الرب مع جرجس
هو محدش عايز ينجح خالص؟ لا. مين عايز يسقط؟ مين عايز يفشل؟ عايزين نقولها ونرددها ونسمع السمع ونسمع انفسنا. كتير انت محتاج تتكلم عشان تسمع نفسك، بدل ما الشيطان قاعد يسمعك كلمات الفشل يقول لك انت مش هتفلح في حياتك. الشيطان يمكن كتير نجح انه يسمعك من خلال اهلك في تربيتك انت طول عمرك ما هتفلح، انت عمرك ما هتفلح. كلمات دي صوتها امتلكك. اتى الوقت انك انت تسمع كل الشياطين وتسمع نفسك انك ستكون ناجحا لان الرب معك. كم واحد يقولها بصوت عالي باعلى صوته؟ كان الرب معك. كان رجلا ناجحا. لا انا عايز اعرف مين اعلى صوت كده هيقول النهارده وصوته واسمه يبقى عالي. قولي ولا بس شاطر زعق جوزك في البيت؟ اشمعنى يعني في اوقات تانية صوتنا بيبقى ما شاء الله جايب كل الجيران ومسمعين، ولما نعلن الايمان كده صوتنا بنستحي بنتكسف؟ لا حقيقي. عايزين نقولها مره تانية. كان الرب معك. هللويا. اعطي المجد للرب. انا انسان ناجح ساحيا حياه النجاح. ارفع ايديك عالي واعلن باسم يسوع. احنا مش جايين مجرد نسمع وعظه، احنا جايين ناخذ من الرب نجاح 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 باسم يسوع. استبدل كل فشل. لو الوقت اللي فات كان فيه في حياتك فشل، لو كان فيه حاجات اختبارات فيها فشل وسقوط، باسم يسوع حطها الان وقول له يا رب انا برمي كل ده وكل جبال عاليه باسم يسوع واستقبل نجاح نجاح نجاح. كان الرب مع يوسف فكان رجلا ناجحا. هل تؤمن معي؟ دي كلمات الكتاب المقدس. ايه سر النجاح يوسف؟ ايه سر النجاح؟ الرب كان معاه. ثقته بالله. الرب كان معه. حياته كانت ناجحة. وحياة يوسف كانت ناجحة لما اتقالت الكلمة ديت في سفر تكوين 39. كانت في وقت يوسف لسه معدي باختبار، أصعب اختبار مر بيه بحياته. ما كانش في وقت كده يعني قاعد بقى مع أبوه ووسط إخواته الفتى المدلل وكل الظروف كويسة. ده كان لسه طالع من اختبار أسوأ شيء. ويمكن في ناس بتسمعني الوقت اللي فات خلال السنة اللي فاتت مريته بأصعب أيام حياتك. أصعب أيام حياتك في العمل، في الخدمة، في ظروف مختلفة. لكن أشكر الرب. قصة يوسف بتديني أمل ورجاء وبتحدثني عن الإله اللي أنا بعبده. ولو أنت في حياتك العملية الوقت اللي فات مريت بوقت صعب جدا في ظروف مادية وظروف ناس بتغتصب حقك أو ظروف صعبة، يوسف مثل للشخص اللي الرب أنجحه بالرغم من الظروف الصعبة. يوسف مر بظروف صعبة جدا، لسه طالع من أجواء كده. الناس اللي المفروض أكتر ناس تكون بتحميه وتهتم بيه وتداريه وتوفر له الحب والاهتمام والرعاية، إخواته اللي أكبر منه، إخواته اللي المفروض هم أكتر ناس يحافظوا عليه، هم نفس الناس اللي رموه في البير، هم نفس الناس اللي تآمروا عشان يقتلوه، هم نفس الناس اللي بسببهم حياته تحولت من شخص حر، شخص محبوب لدى أبوه وعنده ممتلكات كثيرة، خسر ما بقاش عنده ولا شيكل واحد، ما عندوش ولا ذهب ولا فضة ولا أي شيء، وتحولت حياته من حياة حرية إلى حياة عبودية قاسية جدا. أتخيل يوسف وهو في جوه البير وهو قاعد يصرخ لهم: يا إخواتي يا إخواتي، ده أنا بحبكم، ده انتوا إخواتي، ده انتوا من دمي ومن لحمي، إزاي ترموني جوه البير؟ هتعملوا فيا إيه؟ وقلبهم متقسي عليه في هذا الوقت. تخيلوا معي الظروف اللي مر بيها يوسف الصعبة جدا، الجروح الشرسة.
المزمور يقول كده: دخلت في الحديد نفسه، نفسيته وصلت للحضيض، لأسوأ شيء، مر بأتعس أوقات حياته، صدمة عمره كلها شافها في الوقت ده. الناس اللي رايح علشان يطمن عليها ويجيب لها أكل ويوصل خبر كده لأبوه إنهم كويسين ويطمن عليهم، هم نفس الناس اللي طعنوه بخنجر، اللي نفس الناس اللي أذوه، نفس الناس اللي استخدمهم العدو علشان يدمروا نفسيته. يوسف مر ظروف صعبة جدا جدا، وبسببهم تحول من شخص حر إلى شخص عبد. بدل ما يعيش في وسط إخواته جو فيه أمان وحب، عاش في بلد غريبة ما يعرفش لغتها، مش عارف يتكلم أساسا اللغة بتاعتها. أكيد ده كان صراع، وكل ما يفكر كده: أنا إيه اللي وصلني للحالة دي؟ ده أنا كنت معزز مكرم وبيت أهل. ده اللي حصل مع يوسف. ولو أنت في وقت مريت بظروف زي كده، يوسف كان بكل سهولة كان ممكن يقول كده: أنا ما عنديش أي ظروف تساعدني إن أعيش حياة النجاح، كل حاجة تؤدي إلى الفشل. بدل ما يعيش خطة الله، رب اداله أحلام، رؤية معينة، إنه في دعوة على حياتك يا يوسف. كانت كل الظروف ماشية بالعكس. كان قدام يوسف إنه يقول بقى: خلاص أنا يظهر كده ربنا يسامحهم هم السبب وكده، وغالبا انا هفشل بقى، ويحصل ويسيب نفسه للظروف والضغوط وكل الاحداث. لكن كلا، قصه يوسف تتحدث عن الاله الذي يعطي النجاح مهما كانت الظروف ضدك. لو كل حاجه بتعمل، ما عندكش الامكانيات الماديه عشان تنجح، يعني بالمنطق كده يوسف عشان يتحقق مع الرؤيه ويكون زي الشخص اللي بتسجد له النجوم والشمس والقمر، دي الحلم اللي اداهوله. لازم يكون بقى ربنا بيبعت له امكانيات ماديه، لازم الرب يعده. ده لقى نفسه كل حاجه ماشيه بالعكس. ممكن يكون الرب مديلك دعوه خاصه انه هيستخدمك بمجد غير عادي، لكن ظروف حياتك انه مفيش الامكانيات، مفيش الاشخاص اللي تساعدك اللي تقف جنبك، مفيش الظروف، كل الظروف اللي انت محطوطه فيها وراكي مشغوليات ومسؤوليه بيت وضغوط ماديه وبالكات دخلكم بيكفي علشان انتوا تصرفوا. ازاي هنعيش ونخدم الرب بالدعوه العظيمه؟ ازاي؟ يوسف تحدى هذه الظروف واعلن انه ما دام الرب معايا لن تسقط كلمه واحده من كل الكلام الصالح اللي اتكلم فيه. قول النهارده باسم يسوع انه لن تسقط كلمه واحده. كل وعود الرب اللي ادهاني عشان هنجح في حياتي، حتى لو في ديون عليا دلوقتي، حتى لو في مقاومات من الناس اللي معايا في الشغل، حتى لو ظروف الحكومه وقوانين بتطلع كده كلها بتقول ان انا اموري هتبقى اصعب الوقت الجاي، باسم الرب يسوع الرب امر بنجاحي في حياتي العمليه. ومهما كانت، لو الدنيا الظروف الاقتصادية من سيء لأسوأ، أنا سأكون في الارتفاع وهتمتع ببركة مادية في حياتي من مجد إلى مجد. هل تؤمن معي؟ ارفع ايديك عالي واعلن باسم الرب يسوع، لأن إلهنا إله المستحيلات. إلهنا مش الإله إنه بيمشي لما الظروف تبقى كويسة يقول لك أنا يعني طلعتك في عيلة غنية وعشان كده هطلعك خادم عظيم، ولا أنت عشان في ظروفك انت تربيت اهلك كانوا احسن ناس يربوا الناس فانت نفسيتك طالعه كويسه وما مرتش باي جروح فعشان كده انت مناسب عشان استخدمك. كلا. كل ما الظروف تبقى اصعب في حياتك، كل ما فرص النجاح اللي الرب يعملها في حياتك تبقى اكتر. اشكر الرب من اجل الظروف الصعبه، من اجل الضغوط، من اجل الاختبارات السيئه جدا اللي انت مريت بيها، لان كل ده سيتحول لنجاح غير عادي عشان الرب يتمجد بيه. باسم الرب يسوع، باسم الرب يسوع. ظروف صعبه، طالع من جروح، طالع في بلد ما يعرفش اللغه بتاعتها، الثقافه، العادات، بتربي بطريقه مختلفه. زي ما واحد كده يروح يهاجر بلد تانية وكل العادات وكده، مجتمع مختلف تماما. ده المجتمع اللي الرب أنجح فيه يوسف. ما نجحوش في المجتمع اللي هو كان عنده الخبرة وفهمه وكده، لا،
عشان يقول كده انه مصدر النجاح هيكون من عند الرب فقط وليس من اي شيء. ما نجحوش في دايره كان عنده خبره فيها، يعني هو كان خبير بسبب يعقوب ابوه انه يفهم في رعايه الغنم، ده المجال اللي اتربى فيه، اللي اتعلم فيه، اكتسب خبره. لما الرب نجحه انجاز التعبير كوزير اقتصاد، حاجه تانية خالص ملهاش علاقه بالغنم، حاجه ليها علاقه بالزراعه وازاي حصاد ويخزنه وينظم اموره. كانت حاجه كان الرب بيقول لك انا هنجحك، مش لان عندك خبره في هذا الامر، مش لانك اتعلمت كويس في هذا الامر، مش لاي شيء، انا هأكسبك. هتكتسب خبرات بالروح القدس، هتاخد لمسه الهيه، وسيكون نجاحك في دوائر غير طبيعيه من المنطق ان انت ما عندكش اي فكره عنها، لكن الرب يأيدك فيها. هل تؤمن معي بالرب الاله القدير؟ النهارده عايزين نتعلم مع بعض واحنا بنتكلم عن شخصيه يوسف في هذه الكلمه والنجاح اللي تمتع به يوسف. عايزين نتكلم عن طريق النجاح. ايه مفتاح النجاح او مفاتيح النجاح علشان تختبر النجاح الالهي؟ وعايز افصل اميز بين نوعين من النجاح. في ناس ممكن تنجح لان عندها مقومات النجاح، يعني عائلتها، خلفيتها، ظروفها، تعليمها، امكانياتها، خبراتها، كل ده بيساعد ان شخص ينجح. بس ده النجاح البشري الطبيعي. وفي ناس بتفتكر ان هو ده النجاح، لما يبقى في مكونات زي كده تساعد على النجاح، شخص بينجح وممكن بقى ياخد مكانه في الدوله، يكون شخص سياسي، يكون رجل اقتصاد، يكون راجل في مكانه معينه. ده النجاح الطبيعي. لكن لا اتحدث عن النجاح الطبيعي، لكن النجاح الذي يعطيه الرب بالروح القدس المعجزي اللي يعمله في حياه المؤمنين. وده ملوش علاقه باي حاجه، والرب يقدر انه يعمله في حياه اي شخص مهما كان مستواه قليل. انظروا دعواتكم ايها الاخوه، ليس كثيرون حكماء، ليس كثيرون شرفاء، لكن اختار الله ادنياء العالم، جهال العالم، المصدرة، عشان يخزي بيه حكمة هذا العالم. قول كده: الرب اختارني بالرغم من امكانياتي البسيطة، ويستطيع بي ان يعمل امور عظيمة. ده اللي عمله انه اختار شوية صيادين سمك. نظروا اليهم الناس كده بيقولوا دول عميان، دول ناس عامية، يعني ما تعرفش كده، مش متعلمة، لكن فتنوا المسكونة، لكن تأثيرهم كان غير عادي. والرب يستطيع بي، والرب سيفعل. مش بس يستطيع، أنا أعلن إيماني أن الوقت الجاي الرب سينجحني وسيستخدمني بقوة غير عادية ليست لها أي علاقة بإمكانياتي أو بظروفي. هل تعلن إيمانك دوت بس، ولا هتفضل عينيك على ظروفك وإمكانياتك وزي الحصان اللي بيحطوا له كده يغموا عليه عشان يبص في الارض وهو ده بس؟ الحصان عايز ينطلق ويجري بس عشان يحدوه. الشيطان عايز يحدك، لكن انت فيك امكانيات النسر. انت فرس معدل ليوم القتال، فرس باسم الرب يسوع لكي تنطلق بقوه غير عاديه. قول باسم يسوع: لا شيء يعطل انطلاقي مع الرب ونجاحي. باسم الرب يسوع، باسم الرب يسوع. الطريق إلى النجاح. إيه العلامة المميزة في هذا الشخص؟ أكثر علامة كانت مميزة في يوسف اللي كانت سبب نجاحه: وقوفه ضد الخطية، وقوفه ضد الإثم، وقوفه ضد الإغراء، انتصاره في التجربة. لما حصل عليه ضغوط في وقت معين، وامرأة فوتيفار هي اللي بتشتهيه، هي اللي عايزة تعمل علاقة جنسية معه، وعلاقة عاطفية خارج مشيئة الله. قال كده انه كيف اصنع هذا الشر العظيم قدام الله، لانه شايف الرب قدامه في كل حين. الطريق الى النجاح هي علاقة اساسية ومحورية بوقفتك ضد الخطية. لما كل الناس تقع، هل انت هتقع برضو؟
ولا انت هتفضل واقف ضد الخطيه؟ هتفضل واقف ضد النجاسه؟ ما في علاقه. في سفر الامثال يقول كده انه الشخص اللي بيشتهي المراه الاجنبيه بيدور على رغيف عيش، يدور كده على الخبز وما يلاقيش. مفيش نجاح، فشل، فقر في حياته. الشخص الذي يعيش مع الرب ويقف ضد الخطيه، الرب ينجحه اكتر واكتر واكتر. النقطه الاولى هي الوقوف ضد الخطيه، وبلغه ادق انه لما انت يا مؤمن تتحط في محكات معينه، قول انا مش هعمل اي مساومه واي تنازلات مهما كانت. وعايز اقول لك انه مع كل موقف واختبار او تجربه بتمر بيها وقدامك، يا اما انك تنجح وتقول لا، الاغراء، تتحط قدامك فلوس وفرصه، اي انسان بدالك هيقبل الوظيفه دي، هيقبل الموقع ده، بس انت اكتب كلمه كده غلط، هي مش دقيقه قوي، بس لو كتبتها انت تتفتح امامك باب كبير قوي لشغلانه عظيمه وتعمل نقله في حياتك الماديه. بس بتنازل على الحته دي. يوسف في الوقت دوت لو بس كده هو مش عايز، ممكن يقول انا من قلبي انا مش عايز، بس هو عشان يعني احافظ على النجاح والرب ماركني هنا كده، بس مش عايز. معلش فوت الموضوع، شكت ابره وهتعدي، وربنا المسامح كريم. المسامح كريم هي اللي بتنزل ناس وتطلع ناس. مع كل فرصه، مع كل تجربه انت بتمر بيها وبتاخد قرار، يا اما تكون مدقق مع الرب، وحتى لو ده معناه انك تخسر كل شيء، لان نوعيه التجارب اللي العدو الخير يحطها قدامك لكن الرب يستخدمها عشان ينقلك نقله جديده في النجاح، هيكون فيها اغراء شديد، وهيكون فيها اغراء بالمعنى انه الموضوع مش عليك، ما انت عندك ضعف، او يوفر لك الاعذار انه معلش الرب هيعديها لك ويمكن انت تتوب وفعلا انه الرب يغفر لك، لكن تكون فقط فرصه لنجاح لمستوى اعلى من اللي انت فيه. مع كل تجربه انت بتمر بيها وبتاخد قرار، يا اما بالمساومه يا اما انك انت لا تنازل وتتمسك بالرب ولا تخطئ الى الرب، انت بتحدد انت هتترقى لمستوى اعلى ولا هتفضل في اللي انت فيه. ولا عجب ان ناس كتيره مؤمنين من حقها انها تعيش حياه النجاح لكن عايشه في نفس الحته. وليه؟ لانه ببساطه في الفرص اللي الرب بيديها لك ديت انت بتفشل، انت ما بتعديش الامتحان. تشعري كده انه عندك احتياجات عاطفيه وبتطلبي من الرب كده، عايزه شريك الحياه او الشخص المناسب من عند الرب، بس الامور ما بتتحركش او كده، يجي تجربه من العدو، فرصه مع شخص كده غير مؤمن، يقول لك كلام حلو، يقول لك كلام كده تحسي انه بيتسدد احتياجاتك العاطفيه، بتلاقي الارض الناشفه اللي جواكي كده بتبل ريقك بشيء، ويحصل مساومه منك. ماذا تكون النتيجه؟ انك تبعدي اكتر واكتر عن النجاح الرب يريده في حياتك الزوجيه او في ارتباطك. عندي فرصه كده، تجيلك فرصه كده جميله قوي عشان خدمه في مكان، الظروف مناسبه والامور الماديه مش هتبقى ضغط وامور كده، بس انت عارف انه عشان تعمل كده انت لازم تتنازل، انه في حاجات غلط في الاجواء ديت او في المكان ده. ماذا تكون النتيجه لما انت تساوم تقبل مستوى اقل من اللي الرب عايزه؟ تكون النتيجه انك بتفقد فرصه ان الرب ينجحك وتعيش مستوى. ماذا تصنع في هذه الفرص؟ مثل يوسف كان مثل عظيم جدا، لكن ما كانش المثل الوحيد. وعايز اقول لك انه يوسف في الوقت ده كان عمره في حوالي 17 سنه، يعني سن حرج جدا، سن ممكن تعتبره مراهقه، سن الشباب الطايش، سن ممكن تديله اعذار كتيره جدا انه كان يوسف كان ممكن انه يغلط، انه ينزل. وشاعر ان كلمه النهارده بصفه خاصه لكل الشباب اللي بيسمعوني،
كل الشباب اللي بيسمعوا هذه الكلمة خلي بالك من هذه الكلمة، لأن أنت قدامك طريق والرب عايز يديلك نجاح، وأنت لسه في بداية الطريق. يا إما هتمشي في طريق النجاح يا إما هتمشي في طريق زي ناس للأسف مؤمنين كتير عايشين في مستوى دون مستوى النجاح اللي الرب عايزه في حياتهم. والرب بيقول لك النهارده قدامك اختيار، انك يا اما تعيش زي يوسف الشخص المميز، ولما تتحط عليك ضغوط من الاصدقاء، الزملاء، الناس اللي في سنك بيعيشوا بالطريقه ديت. الكتاب بيعلمني انه لا شركه بين المؤمن وغير المؤمن، لكن انت ما ممكن خلاص مش مشكله يعني، ما احنا لازم نجاري وعشان الناس ما تزعلش مننا. يوسف ما فكرش الناس هتزعل منه، فوتيفار هيزعل منه، ولا مراته كل ده ما فكرش. المهم انه ما يخطئش الى الرب، ما ينفعش انه يتدنس ابدا الرب. في ناس للاسف معلش عشان ما نزعلهمش ونكلمهم عن المسيح وكده، عادي انك تروح تفرح وترقص في افراح واعراس، وتبقى تعزف مع الرب وتعزف في العالم وتعزف في امور فيها مساومات. ماذا تكون النتيجة؟ لن تتمتع بالنجاح. الذي يتمتع بالنجاح الأشخاص اللي بياخدوا موقف واضح ضد الخطية ولا مساومة من أي نوع. الحاجة اللي فيها ريحة الخطية رافضين، الكتاب بيقول كده رافضين حتى الثوب المدنس من الجسد. يعني الثوب اللي استخدم في الخطية اللي جت فيه ريحة الخطية، حتى ده أنا برفضه. بقف ضد الشر بس مش بس الشر، لا ده انا عايز ابقى زي يوسف رجل ناجح، اقف ضد شبه الشر، مش اقف ضد الامور السوداء، اقف ضد الامور الرماديه اللي مشكوك فيها، اللي هي انا مش متاكد دي نقيه ولا مش نقيه. كلا. سفر دانيال واصحاح الاول تحدث عن مثل اخر لناس عاشوا حياه النجاح ديت، وبرضه شباب. دانيال والفتيان الثلاثه. دانيال في وقت من الأوقات والفتيان الثلاثة يتحطوا قدامهم، انتوا قدامكم فرصة الآن مش موجودة عند الناس التانية، إنه ممكن يحصل لكم ترقية وتكونوا مع الملك نبوخذ نصر، بس كل عليكم إنكم تاكلوا زي بقية الناس، ولما تاكلوا قطايب الملك ومشروبه هيبقى وشكم يسمن كده ويبقى حاجة جميلة، والملك هيستحسنكم، ودي فرصة غير عادية. لكن ده دانيال أبى، رفض إنه يتدنس بقطايب الملك ولا بالمشروب الخمر والحاجات دي. ليه؟ لأن الرب قال له الحاجات دي ما ينفعش تيجي جنبها، ما ينفعش تعيش زي بقية العالم. كيف أكون رجلا ناجحا بالرب لما يكون الخط اللي بيفصل بينك وبين العالم خط واضح. لكن في مؤمنين دلوقتي تتلون، تعيش في وسط الخطاة كده او في وسط العالم، تعرفش ريحتهم مش باينه، ريحتهم متلونين بلون العالم، يتكلم بلغه العالم، بيسلك بسلوك العالم، بيتصرف بطريقه العالم. قول النهارده باسم يسوع لو انت عايز تعيش النجاح، ومش بس حماس انه الرب يدينا نجاح وانت عايش حياه عاديه، كلا، النجاح ليه طريق عشان تمشي فيه عشان تتمتع بالنجاح. والنقطه الاساسيه لا للمساومه، لا تنازلات، لا نقاط التنازلات عن المستوى اللي الرب عايزني اعيش فيه. لا تهاون مع العالم، كل صور العالم، كل قطايب الملك، كل الحاجات دي كلها انا منفصل عنها. حتى لو ده معناه انه انا معرض انه هيبقى فيه خساره. دايما الاغراءات ودايما التجارب ديت ابليس هيجي يخوفك جامد جدا جدا ان انت لو ما عملتش كده انت الخسران، انت هتخسر كتير قوي، خلي بالك. قول له باسم يسوع لو خسرت العالم كله، لو خسرت فوتيفار وبيته، لو خسرت الفرصه دي، دانيال يقول كده، لو خسرت الفرصه ان انا اكون في مكان مميز مش مهم، انا عندي اهم شيء ان انا اكسب يسوع. ولما ده اتجاهه قال انا اربح يسوع ولا اربح العالم كله، مش مهم، ما كان لي ربح فقد حسبته من اجل المسيح، معرفه المسيح، كل ده خساره. لما يبقى ده اتجاهك يكون الرب ليك هو الكنز ويتحقق معاك الوعد. وكان الرب مع يوسف، وكان الرب مع يوسف فكان الرجل ناجحا. النهارده هل الرب غالي في عينيك ولا رخيص ممكن تبيعه قدام اصحابك؟ ولا الرب رخيص
تبيع قدام اهلك وضغوط معينه وظروف وتخاف ومعلش هيقولوا عليا ايه وكذا وكذا وكذا، ما اصل بالحكمه وكذا. قول النهارده يا رب كده انا مستعد اخسر كل شيء في الدنيا بس اربحك. ده معناه انه ممكن في وقت من الاوقات تخسر، في خطر على حياه يوسف، تخسر سمعتك، تخسر صوره يوسف، سمعته تدهورت جدا في عينين فوتيفار، ودي مش الحقيقه. ليكن ما يكن، بس انا اهم حاجه اني اجعل الرب امامي في كل حين، لانه عن يميني لن اتزعزع. لازم ده يبقى اتجاه واضح تاخده في حياتك. هو ده التكريس الحقيقي، هو دي القداسه الحقيقيه، ان الرب يكون نار قدامك كده، نار. الهنا نار اكله. هل تعرف الرب مجرد الرب الراعي اللي بياخد الخرفان وبيحبها وبس؟ ولا عرفت كمان الرب القدوس، النار الأكلة، زي ما كنا بنسمع في الترانيم كده، قدوس قدوس قدوس، نار. إلهنا نار، ولازم أختبره وأشوفه دايما إنه مفيش، النار ما ينفعش يبقى فيها شوائب، تتحرق على طول، لازم. اللي حصل مع دانيال إنه ببساطة رفض إنه ياخد من قطايب الملك، تنجس بكل أمور الملك، لا. وكانت النتيجة، ماذا كانت النتيجة؟ ان الرب نجحه. انه دونا عن كل الناس الملك لقى انه دانيال والثلاثة الفتية هم المميزين جدا. ليه؟ بسبب الموقف انهم لا مساومة، حتى لو كانت بسيطة، حتى لو كانت مرة واحدة. المرة الواحدة هي اللي دي بتفرق، واللي بتعمل ناس كواليتي، نوعية خاصة، وناس الرب بيسامح وكده وتعدي. لو انت من الناس اللي بتعدي هتفوتك فرص النجاح. لم تنتهي القصة فقط هكذا مع دانيال والثلاثة فتية. يجي بعد كده يقول في دانيال 3 انه نبوخذ نصر عمل تمثال ذهب كبير علشان كل الناس وكل الحكماء السحرة بتوعه كل الناس تسجد ليه. وفي الوقت ده الثلاث فتية أخذوا قرار، إحنا مش ناويين نسجد غير للرب. حتى لو ده معناه سمعوا إنه اللي مش هيسجد هيدخلوا في أتون النار، وحملهم النار مضاعفة، يعني ده بقى معاملة خاصة. لكن مهما كان أنا مش هسجد لإله آخر، أنا مش هعبد الفلوس، أنا مش هعبد الوظيفة بتاعتي، أنا مش هعبد علاقة الصداقة دي، أنا مش هعبد هذه الممارسات، إن أنا أحضر الحفلات اللي فيها روح العالم دي، أنا مش هعبد الحاجات دي مهما كانت النتيجة. وكانت النتيجة، اقرأ معايا في سفر دانيال. دانيال والإصحاح 3 يقول كده في عدد 30 إن الرب أنقذهم من النار، من قوة النار، ويقول لم تكن للنار قوة على أجسامهم وشعر على رؤوسهم. شعر من رؤوسهم لم تحترق، رائحة النار لم تأتي عليهم. بس مش ده اللي أنا عايز أركز عليه، إنقاذ الرب. أنا عايز أتكلم على النجاح. إيه علاقة وقفتهم دي بالنجاح؟ يقول إيه كده في عدد 30 بعد ما طلعوا كانت إيه نتيجة هذا الاختبار؟ حينئذ قدم الملك شدرخ وميشخ وعبدنغو في ولاية بابل. يعني قبل كده ما كانش عندهم الوظيفة دي أو الدور ده، اترقوا. كلمة قدم معناها في الإنجليزي أو في الأصل بتاعها إنها إن الرب عمل لهم بروموشن، يعني ترقية. عارفين لما واحد يبقى في شغلانة ويترقى من دور معين يبقى مدير. بسبب هذا الموقف حصل ترقية. إيه المعنى الكتاب عايز يقوله هنا؟ إنه في هذه الفرص اللي أنت بتقول لا مساومة، ده معناه لما الرب يسمح ليك إنك تمر بحاجة زي كده، أعرف إن في قدامك يا إما ترقية يا إما في نزول. وكل مرة بتحط ضغوط عليك صعبة جدا، وبتتعرض لخطر وبتتعرض لأجواء إنك ممكن تفقد أمور كتيرة، قول أشكرك يا رب لأن أنا شامم ريحة إن أنا هترقى قريب.
بس هقول لا لتمثال الذهب، وهقول مهما كانت، حتى لو هدخل في اتون النار باسم الرب يسوع، انا يا رب مش هتنازل عنك. الرب غالي على قلبي جدا. احنا عايشين في عصر للاسف مستوى المؤمنين عامه الرب رخيص في عينيهم. الرب بالنسبه لهم شويه ترانيم يرنموها، وعظه يحضروها، شويه صلوات وشويه ممارسات، لكن في المحكات في الحياه العمليه للاسف الرب مش واضح. الرب مش ظاهر كده ان انا باخد قرار واضحي. يمكن اضحي باغلى شيء عندي، سواء فلوس، سواء ممتلكات، سواء سمعه، بس مش ناوي اكذب كذبه واحده. تقول لي بس الكذبه ديت هتنقذ وحتى يعني وراها هسترد اموالي وممتلكاتي اللي اتسلبت مني، بس ده حقي. تقول لي اقول لك ما تستردش حقك بطرق ملتويه، بطرق ملوثه. لو هتلجأ لده اوكي هتسترده، بس مش هيبقى فيها بركه الرب، وكل ده يضيع تاني. وما تطلبش ان الرب يكون معاك بعد كده ويبارك في الحاجات دي، مش هيكون في بركه. يمكن نجاح مؤقت بشري بالطرق العالميه، لكن وراها هتفقد كثير، هتفقد قانون البركه في حياتك. لا للمساومات. احنا عايشين في عصر معظم المؤمنين في التجارب المختلفه بيبيعوا الرب في اقل حاجه بارخص سعر حتى. وفي ناس بتبيعه باغلى شويه، وفي ناس بقى لما يبقى الثمن يعني يستاهل قوي ساعتها، بس لكن اقل من كده لا، الرب غالي في عينيا. قال الرب قيمته بالنسبه لك صديق، قيمته بالنسبه لك وظيفه معينه، قيمته بالنسبه لك تبادل الرب بوظيفه او بسمعتك. هل قيمه الرب انه لا سمعتي اكبر من الرب؟ ما قيمه الرب في عينيك؟ إلى أي مدى أنت مستعد إنك أنت تضحي وتقبل إنك لا تساوي على قد ما أنت شايف الرب غالي في عينيك؟ هل هذه العلاقة العاطفية اللي أنت عارفة كويس إنها مش حسب مشيئة الرب أغلى من الرب بالنسبة لك؟ تفضلي لغاية إمتى تاكلي من الخروب؟ لغاية إمتى هتفضل وأنت عايش في هذه النجاسة والممارسات القبيحة؟ لغاية امتى هتستمر في هذه الصداقة التي لا تمجد الله؟ لغاية امتى هتفضل في هذه الوظيفة بس عشان خايف وقلقان ومش عارف هتصرف على اولادك ازاي، بس انت عارف انك فيها انت مضطر انك تعمل امور كتيرة ملوثة. قول مهما كان، لو معناه ان انا هخسر وظيفتي، مش هعرف بكرة هاكل ولادي منين، او مش عارف هتصرف ازاي، مهما كان اعمل زي ما صنع يوسف، اعمل زي ما صنع الثلاثة فتية، اهرب من الخطية. الموقف الثالث اللي بنشوفه برضه في سفر دانيال يقول كده في دانيال 6 انه حصل موقف تاني، والمواقف الصعبة دي مرتبطة بأكثر شخصيات شاهد الكتاب المقدس انها كانت شخصيات ناجحة في حياتها العملية. يوسف كان تاني شخص بعد فرعون، أقامه كأنه فرعون، بس يعني الشخص الوحيد اللي فوقيه كان فرعون. دانيال كان رئيس وزراء. الثلاثة فتية كانوا ولاة على بلدان، على بابل. دي مراكز اجتماعية، مراكز وظيفية عالية جدا. ونفس الشخصيات اللي لقوا انه يتذكر معاها، يعني الرب عايز يبرز حاجتين. شوفوا قد ايه الناس دي كانت ناجحة، كانوا في مستوى عالي جدا، وشوفوا ايه اللي مروا بيه. في علاقة بين الاثنين. ان دول نفس الشخصيات اللي اتحطوا في اختبار امرأة فوطيفار، في اختبار تمثال الذهب انه يسجدوا ليه، وفي الاختبار الثالث كده بتاع دانيال انه اتحط كده 30 يوم كل المملكة ما تصليش ولا تطلب غير من نبوخذ نصر، ما تطلبش من اي اله ولا من اي انسان. وكانت النتيجة يقول الكتاب ايه في دانيال 6 انه لما سمع دانيال بهذا المكتوب بهذا الامر راح وصلى لإلهه، فتح النافذة زي ما كان بيعمل دايما، وعاش اللي كان دايما يعمله، راح يصلي للرب الإله. وكانت النتيجة انه اتحط في جب الأسود. في ناس ما عندهاش استعداد انها تواجه جب الأسود. مش شرط ان الأسود دي ناس هتاكل لحمك دلوقتي، او مش شرط النار دي تمسكك، لكن في نار موجودة في هذا العصر مختلفة. نار الضغوط الاقتصادية، نار الاحتياجات الجنسية والعاطفية،
يمكن في أسود معينة احتياج جواك عامل زي الأسد ونار هياكلك. قول باسم الرب يسوع أنا عايز أنتصر على هذه الأسود وعلى أيا كان اللي أنت بتواجهه، الضغوط أيا كان باسم يسوع، الأسود، قوة النار، أيا كان الإغراء، امرأة فوتيفار باسم الرب يسوع. يا رب ادينا إننا ننجح، مش عايزين نكون زي بقية المؤمنين. معظم المؤمنين يبيع الرب بس ما قربش من الأسد، يبيع الرب بس ما تدخلش جنب النار. ورب سامحني، هتفضل مؤمن ورايح السماء تروح السماء، لكن بقى ما تسألش عن النجاح، ما تسألش عن مستوى المجد اللي الرب عايزه لحياتك. قول النهارده باسم يسوع أنا بدوس على الحاجات دي، أنا برفض هذه الأمور. إيه الضغوط اللي على حياتك؟ إيه الضغوط اللي على حياتك؟ يمكن في الخدمة، يمكن في حياتك العملية، يمكن في معاملاتك مع الخطاة، في دايرة العمل، في الوظيفة أو المهنة أو الحرفة اللي أنت بتواجهها. اضطر عشان أنت تسالي الناس لازم تكلمهم بلغتهم، لازم انك تكون تقول باسم يسوع النهارده لا مساومه بعد الان. هرجع من هذا المؤتمر عايز اختبر النجاح الالهي. تقول لي بس ايه اللي يضمنني بكده؟ اقول لك اللي يضمنك ان كلمه الرب بيقول كده. كلمه الرب، انت قدامك طريقين النهارده، يا اما ترجع تخرج من هذا الباب من هذا المؤتمر زي ما جيت، بنفس الاسلوب، بنفس الطريقه، بنفس الممارسات، بنفس ردود الافعال، بنفس القرارات اللي كنت بتتخذها تحت الضغوط، يا اما تقول باسم يسوع انا هكون شخص مختلف، انا هكون شخص مميز، انا هكون باخد قرار لاني مش هرجع تاني لهذه الامور، وهكون شخص لا يعرف المساومه مهما كانت النتيجه، حتى لو ده معناه انه اهلك رفضوك، ان يمكن تتعرض كده انه اقرب الناس اليك يطردوك مهما كان، انه ده معناه انه ده هيقوم عداوه من ناس ضدك وناس هيبتدوا يعادوك ويخططوا ضدك. مش مهم، قول النهارده باسم يسوع. تقول لي طب بس انا مش هقدر على كل ده. الاله اللي انقذ يوسف من السجن، الاله اللي انقذ الفتيان الثلاثه من اتون النار، الاله اللي انقذ دانيال من جب الاسود، هو الهك وينقذك من كل جيل. باسم الرب يسوع. بس خلي بالك الرب ما قالش انه لما تمشي معايا لا مش هيكون في نار، مش هيكون في اسود، مش هيكون في سجن. من سيفصلني عن محبه المسيح؟ اشد ام ضيق ام جوع ام عري؟ ايا كان في هذه الجماعه يعظم انتصاري بالذي احبني. الرب ما وعدش انه قال انك مش هتشوف النار خالص، ولا هتشوف السجن، ولا هتشوف الضغوط ديت، لكن وعدك انه في وسط كل ده ان سرت في وادي ظل الموت لا تخاف شرا لاني معك، انقذك. ان مشيت في النار فلا تلزع، لهيب لا يحرقك، المياه لا تخمرك، مش هتغرق، ما تخافش. بس خد قرار شجاع النهارده، كن شجاع، لأن يوجد علاقة بين النجاح وبين الشجاعة الروحية في الحياة الروحية. مهما كان باسم الرب يسوع. كانت ايه النتيجة بعد كده لما دانيال طلع بقى من جب الأسود؟ على طول داريوس كده عمل ايه؟ رقاه، خلاه رئيس الوزراء في كل المملكة. في علاقة دائما، وده طريق النجاح، ده طريق الترقية في اسم يسوع. هل تقبل ولا تقول لا الطريق ده شكله يخوف، ده طريق فيه اسود ونار وسجن وبتاع، فانا احسن خليني في اللي انا فيه. اوكي لو عايز كده خليك في اللي انت فيه، لكن الرب النهارده بيعرض في مستوى اخر من المجد. مستوى المجد متعلق باسود وسجن ونار، بس ده مش هيدمرك، السجن مش هيمسك فيك، ولا النار هتولع فيك وتحرقك، ولا الاسود هتاكلك وتنهشك، لكن ستختبر مجد الله. مش بس انقاذ الله، لكن وراء كل اختبار سيكون هناك نجاح. هل تقبل نجاح اللي من فوق بالقوانين الالهيه بطريقه الرب في مسيره الرب؟ يعني النهارده بنتحدث عن الطريق للنجاح، وفي ناس هتقرر انها امين انا همشي في هذا الطريق مهما كانت التكلفه لاني عارف النتيجه في الاخر. وفي ناس تخاف. باسم الرب يسوع ما تخليش الخوف ينتصر عليك،
لكي تنجح لا مساومة باسم الرب يسوع. خلونا نغمض عينينا ونصلي النهارده بالكلام اللي سمعناه. رب كلمك النهارده لو عايزك تكون ناجح ناجح ناجح. في ناس بالنسبه لها كلمه ناجح دي يا دي كلمه بعيده قوي، كلمه جميله قوي، بس كلمه انا فين من الكلمه دي؟ مش صدفه ان الرب بيسمعك الكلمه دي. تكلم على حياتك كده، قول اشكرك يا رب لانك تروم ان اكون ناجحا، تريد ان اكون ناجحا، وكل ما اصنع انجح فيه. هل الكلمات الحلوه دي من حقك؟ بكل تاكيد. هل الكلام ده هتختبره وتعيشه؟ بكل تاكيد. انا عندي يقين وايمان شاعر بتعزيه عميقه جوايا وبسلام ان في ناس الرب بيسكب نجاح جديد على حياتهم الان في اسم يسوع. والرب نجاحه ده مش لناس مميزه، ناس بقى لها في عمرها الايماني سنين طويله، لا. الرب بيرسل الكلمات دي لشباب كتير بيسمعوني النهارده، لشابات كثيره في اسم رب يسوع، ولكبار السن ايضا. هاليلويا. دانيال وهو صغير تمتع بمستوى من النجاح، لكن وهو كبير كمان اختباره مع الاسود ده ما كانش وهو شاب صغير، هو كبير. رب يريد انه ينقل كل شخص مستوى من النجاح. هاليلويا. الشباب الفتيان الثلاثه، يوسف، لو انت ظروفك كلها زي ما سمعنا كده لا تؤهلك لحياه ناجحه، ما عندكش الامكانيات ولا الماديه ولا الثقافيه ولا التعليميه ولا المواهب حتى الطبيعيه، ما عندكش اي شيء. يوسف ما نجحش لانه كان عنده مواهب خاصه خارقه للطبيعه. يوسف نجح بس لان الرب كان معاه. والرب كان معاه لان هو كان مع الرب، والرب كان في عينيه غالي. على قد ما الرب يكون غالي في عينيك على قد ما هتتمتع بالنجاح. النفس الشبعانه تدوس العسل. ايا كانت الفرص، ايا كانت الاغراءات، ايا كانت الضغوطات اللي عليك، ايا كان تخويف العدو انك ستعرض للسجن او لنار او لاسود، قول النهارده باسم يسوع لا مساومه. الرب عايز يشوف ناس في وسطينا النهارده ترفع علم عالي وهي بتقول لا مساومه في حياتي بعد الان، من اي نوع، تحت اي ضغوط، تحت اي ظروف. ولما اشعر اني تحت ضغوط جنسيه، عاطفيه، ضغوط من الشله، جماعه اللي انا اعرفها معايا في المدرسه او معايا في الدراسه او في العمل، ايا كانت الضغوط، يا رب انا هصرخ اليك وانت هتديني قوه ان انا اثبت ضد التيار. هل تقول النهارده للرب كده انا ما همشي معاك، انا همسك بايديك يا رب. النهارده الرب عايز ناس تتبعه، ما يكونش الخلاص ده بالنسبه لها رخيص، انه تصلي صلاه الخلاص وخلاص انت قبلت الرب. لا، دي حياه رخيصه. الايمان الحقيقي تبعيه وتلمذه. ان احب احد ابا، اخا، اختا، حبيب، اي شخص، حقولا، ماده، اموال اكثر من الرب فلا يستحق. تيجي تقول له النهارده انا بحط كل غالي قدامك، وبلقي تبري، بلقي كنزي. ايه اغلى شيء عندك؟ يمكن علاقه خاصه النهارده الرب عايز يحررك منها. علاقه هي اللي بتستنزف الطاقه الروحيه في حياتك ومش قادر تكبر وتنجح. في شيء، في اله، في تمثال، في امرأة فوتيفار في حياتك، هو اللي كسر عينك، هو اللي كسرك من جوه ومش قادر ترفع راسك
وتعيش كملك وكأمير مع الله. رب عايزك تعيشي أميرة، مستوى من المجد والنجاح. ليه تقبل مستوى المذلة والضعف؟ لا مذلة بعد الآن، لا مستوى ضعيف بعد الآن. سأحيا حياة المجد والارتفاع ولا مساومات. زي الترنيمة اللي بتقول أحلى ما في حياتي أنت حبيبي يسوع، لو حطوا العالم في كفي مش ممكن هيكفي. ده الرب اللي في قلبي مكان، هقدر أسيب العالم. النهارده الرب عايز إنه يبقى غالي في عينيك، ترجع من المؤتمر كده وحاسس إنك تمتلك أغلى شيء في الوجود. أنا لحبيبي وحبيبي لي، يسوع ليا، يسوع ليك، هو كنزك، هو أغلى شيء. في ناس فقدت طعم التمتع في حياتها لأن الرب ما بقاش هو الأغلى. دراستك ومستقبلك وأحلامك هو الأغلى بالنسبة لك دلوقتي، ما بقاش الأولوية. تمتعك ضاع، بقى أغلى شيء عندك دلوقتي الوظيفة اللي بتجيب فلوس، اللي قدامها فرصة عشان تكبر أكتر وتوفر فلوس أكتر وتعمل أحلام أكتر. تعال النهاردة قول له يا رب استعيد مكانك في قلبي. زي الشاب اللي عنده 17 سنة اللي اسمه يوسف، بالرغم انه طالع من ظروف صعبة، كان ممكن يقعد يقول ليه الرب سمح لي كده؟ ده انا بحب الرب، ليه سمح ان اخواتي يطعنوني بالخنجر؟ ليه خلاني امر بالظروف الصعبة دي؟ كان ممكن يلوم الرب على حاجات كتيرة حصلت معاه. ويمكن انت بتلومي الرب، ليه سمحت يا رب انه يحصل كده مع ابويا، مع امي؟ كان مرض، ان كان بضغطة، ان كان ناس يخنوه. ليه الرب سمح بهذه الامور؟ اوعي النهارده تعالي طلعي كل ده من جواكي، قولي يا رب انا عايز اكون زي يوسف الرجل الناجح. لا مكان للمرارة جوايا من الرب او من اخواتي او من الناس اللي اذوني. مش هعلق شماعة فشلي والمستوى اللي انا عايش فيه ان انا عبد وفي مستوى دون المستوى بسبب الظروف اللي مش بتساعدني المادية او امكانياتي او قلة مواهبي. كلا، النهارده برفع عيني على مستوى اخر، النجاح الالهي اللي وراه قوة غير طبيعية، نجاح السماء وإله السماء. خلي الكلمة دي تدخل جوه قلبك، رددها معايا بقلبك. إله السماء يعطيني النجاح وأنا ابنه أقوم وأبني.